شحال يخلصوا les youtubeurs وعلاش؟ تقدر وحدك تعرف. زعما نقولوا نتايا في الشهر شحال من vues تجيب؟ شوف، من 1 ل 2 في la chaîne بصفة عامه. شو من 1 ل 2؟ مليون. من 1 ل 2 مليون، صح. فرضا انك جبت 2 مليون، هذيك 2 مليون شحال تترجم ماديا؟ شوف. نهضروا بصراحه، في الشهر كامل. نوريك les statistiques تاع parce que درتها في حسابي، قلت غادي يسقسيني هذا السؤال وغادي نجاوبه. غادي نوريك les statistiques شحال دخلت. Durée de visionnage 6 millions، les vues 1,4 مليون، صح، 52 دولار. Oui. صح، علاش 52 دولار؟ يعني بالدينار ما ديباسيش مليون. هاك شدها انت. صح، هاك. وريها لها، وريها. زومي ايمان جا عندك. روح لعندها، روح لعندها مراد يا سيدي. صفقوا له تصفيقه حرام. بالك بالعقل، الميكروفون، بالعقل بالعقل، ايوه، parce que سيدي احمد يحبس قلبه، روح. كي راك ايمان؟ لتما، voilà، لتما لتما، c'est bon c'est bon c'est bon. فهمت. باش يشوفوا بعينهم. Voilà. ما يقوليش راك تدخل دراهم. ولو كان عايش لها. Justement، دوك نجيو نحكوا على الفرق، دوك نجيو نحكوا على الفرق. C'est bon، اروح مراد. ميرسي.